ما لي وطن في نجد إلا وطنها. يا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لي يا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لي كنا لا لا في داخلي. من قبل 10 سنين في مزرعة أبو نجد في التيرة كان الكل مجتمعين ومبسوطين إن أخيرا جاء مشعل طفل يفرحه. كان حزتها أبو زيد مسوي عشاء شكر لله على فرحة صديقه. كان وقتها عمر هايف 10 سنين. كان جالس ويراقب نجد في لفتها هو والأطفال البقية. أبو زيد: هيا مشعل، وش بتسميها؟ مشعل: والله يا أبو زيد للحين ما نويت لها اسم، لكن قريب. نط هايف اللي كان فرحان بوجودها بحكم أنه دايم كان عند مشعل ويساعده، فرحان فيها. تكفى يا عمي، بسميها أنا. الكل ضحك، لكن قال أبو زيد بحده: وانت وش انت منها عشان تسميها؟ أقول وخر. مشعل يضحك: لا لا أبد ما يسميها إلا هايف. وش بتسميها يا هايف؟ الكل صار يناظر هايف اللي كان من كثر ما يحب ديرتهم. قال: بسميها نجد. ضحك أبو فايز: وانت كل شي تحبه تبيه نجد. أبو زيد: قلت لك خله يجز عنك. مشعل: لا والله اسمه كان سماها لله هو نجد. تشقق قلب هايف من الفرح، وهو ما في أسعد منه ما دام سماها نجد. واعتمدوا اسم نجد بهالاسم بحكم أن علاقة أبو زيد ومشعل كانت كبيرة. كانوا يعنون لبعض كثير، ولكن سنين فرقتهم كبرت بينهم المشاكل. طبعا كبر العيال، وما زالت نجد في قلب هايف الشي كبير. اللي كان ما يصدق على الله يجي مشعل من المدينة على الديرة عشان يشوف نجد. ومع السنين نجد بعد تعلقت في هايف اللي كان يعطيها كل الاهتمام. ولما صار عمر نجد 7 سنين وهايف كان بعمر 17، آخر يوم برمضان قبل المغرب كان أبو زيد وعياله عند العزبة ورا الشبك. كان هايف منسدح ويراقب طريق المدينة ويرسم أحلامه على التراب، بس فز بألم لما رمى أبوه بالزبيريات. لف مفجوع وهو يسمع أبوه يقول: وجع إن شاء الله، أنا متى قلت لك تسكر الشبك على الناقة؟ هايف اللي وقف بسرعة وهو ياخذ الزبيري وراح لأبوه ويعطيه. نسيت يا يبا والله. أبو زيد هو يرميه مرة ثانية: إيه نسيت، لو أنه مراقب الدروب ونوم ما نسيته. انقلع سكرة. راح هايف ويشوف مطلق حسين اللي يشتغلون، وكل واحد ماسك نفسه من الضحك. سكر هايف الشبك وعيونه على الطريق. جاء مطلق هو يضحك: يا من شرى له من حلاله، حله يا رجال، خوف الله في نفسك، ذبحك مراقب الدروب، خلص لا يذبحك أبوي. سحب هايف يد مطلق هو يناظر ساعته بضيق. أبطو يا مطلق. مطلق: يمكن يفطرون بالمدينة ويجون، لكن تدري ما أسألك وين أخوك إلا الله ينور عقلك. هايف: لا علامة عقلي. مطلق: خبل أنت، حبلك بزر توها عمرها 7 سنين. هايف: يا أخي وش تبي بي أنت، وش تبي، خلني أحب. مطلق: حب يا أخي حب، لكن الله يعدي على خير، واخلص امشي بنروح نفطر. حسين اللي جاي يركض. مطلق: أبوه يقول وين الحليب، بنمشي. مطلق أخذ الحليب وحسين وراحوا يجمعون الأغراض بيروحون البيت. أما هايف اللي كان يشتغل شوي يراقب كثير عند أبو زيد، كان يراكب السيارة أبوه ومطلق وحسين ينتظرون هايف. ومطلق اللي توتر وهو يحس أبوه بيكفخ هايف. أبو زيد: أبك اضرب، ووري جعلة تضرب الحمى، من يوم جيت وأنا أعلمه هو حمار. ضرب مطلق البوري وفز هايف يرتب بسرعة، لكن ما أسعف الوقت هو يشوف أبوه نازل مع عكازة ومتجه له بغضب. رمى هايف أغراضه وركض، وأبو زيد ينادي: والله لو ما جيت إني لا أجيك وإني لانثر ضلوعك. هايف: خلاص بخلص. أبو زيد اللي ركض وراه ومسكه ويكفخه: علمتك عند الربادة ولا ما علمتك؟ مطق اللي كان يحاول يفك الهوشة هو حسين، لكن وقفها سيارة أبو نجد. أبو نجد نزل وهو يضحك: يا رجال صم صم، وانت تضرب ذا المسكين، جرحت صيامك. أبو زيد: وخر، قم انقلع، خلص وامشي. راح يسلم على أبو نجد، وهايف اللي وقف ينظف ملابسه
وعيونه على نجد اللي تناظره من الشباك وهي تنادي. خلاص هايف شغله بسرعة البرق ورجع هو يشوف نجد تركض له وهي تحضنه. هايف أناديك ما تسمع. مطلق اللي كان يضحك الظاهر ما عاد يسمع من مصعد الأذن. ضحك أبو نجد. تراني طالبك يا أبو زيد. لا عاد تطقه رجال خلاص. أبو زيد الرجال يجي نار شابه ولا ينطق ويلعن خيره. أبو نجد وهي يسلم على هايف. لا هايف الكل يشهد له بس أكيد الصيام يتعبه. نجد اللي فتحت شنطتها ويطعتي هايف بسكويت. خد شريته لك. ابتسم هايف بفرح وهو يحطه بجيبه. انتي بس جيتي انتي تكفين. أبو نجد عاد الشهادة في هايف مجروحة. أبو زيد حياك الله معنا للفطور يا أبو نجد. مشعل والله فطورنا معنا ولا ودنا نكلف عليكم. أبو زيد والله ما يقسم لك إلا عندنا مش كلافة. تعال بس تعال. أبو نجد أجل يلا. نجد يبغى نبي هايف معنا. أبو نجد تسمح لنا يا أبو زيد. أبو زيد روح معهم. هايف بغى يموت من الفرح وركب هو يسلم على أم نجد وركب ورا مع نجد اللي تعلمه كل شيء سويته وكل شيء اشترته. وبعد الفطور كان الرجال جالسين القهوة في حوش أبو زيد. وهايف اللي كان واقف يصب القهوة ابتسم وهو يشوف نجد تركض معاها كيسة. يبا بخلي هايف يشوف فستاني حق العيد. أبو نجد شوفه يا هايف ترى ازعجتنا لازم تشوفه انت ولا ما يصير حلو. هايف اللي ضحك فستانة أزين الفساتين كلها ولا يلبسونه كل البنات. ابتسمت نجد فرح وهي تركض لما تعطيها الفستان. زيد همس بضحك لمطلق هو للحينه منهبل معها. مطلق أبشرك بزودة اليوم أبوي كفخه بسبتها. زيد عجيب ذا الهايف. انتهت الليلة باستعداد قوية للعيد. وبصبح العيد بعد ما الكل عيدوا وعاشوا طقوس العيد. في هذه الليلة حصلت مشكلة كانت أكبر مشكلة انتقالية دمرت كثير أشياء معها في أحد مجالس التيرة. وقف أبو زيد بغضب هو يوجه كلامه لأبو حميد بغضب. يا رجال وش ذا اللي تسويه ما تخاف ربك. الأرض أنت بعتني إياه بس قلت لك انتظر لين آخر الشهر وأعطيك فلوسك وانت وافقت والحين تبيها على أبو نجد ليه؟ أبو حميد الأرض ما صارت ملكك وأبو نجد فلوسه جاهزة. أبو زيد بغضب لأبو نجد. كيف تشتري على شرية يا أبو نجد كيف؟ أبو نجد أول شيء ما دريت إنها الأرض اللي أنت تبيها وثاني شيء أنت باقي ما دفعت وآخر شيء أنا محتاج هالأرض أكثر منك. أبو زيد يا أبو نجد اللي تسويه ما يصير. أنت ما تجي هالديرة إلا إجازة وأنا بيتي ضاق وتعب محتاج هالأرض. أبو نجد اللي في لحظة غضب صرخ الدنيا مو بملكك كلها ولا أنت أخذتها عادة. كل شيء تبيه يحضر عندك وما حد يقول لا بس هالمرة لا و60 لا. وبطل هالأنانية وخاف الله. أبو زيد اتسعت عيونه بقهر وصدمة. هذا كلامك لأخذ إياك يا مشعل. زيد يبغى هد الموضوع كل شيء محلول والأرض إن شاء الله بتزين أمورها وفي حل وسط قسموها بينكم. أبو نجد ماني بمقسم شيء الأرض أرضي وما طلبتها صدقة من أحد. أبو زيد محد يبي لك منه يا مشعل وانت قطعت الحبل بيننا. طال النقاش وتفرع الكلام كثير ما له داعي وزاد تحريض العواذل لما كبرت وصار الأمر ما يطاق. وطلع أبو زيد بغضب هو ما يبي الأرض كثير بس مشعل تخلى عن خاطر أبو زيد وصداقته عشان أرض وغلط عليه قبال الكل بدون ما يحترم العشرة اللي بينهم. ومن هذاك اليوم لليوم لا مشعل اعتذر ولا أبو زيد كلم مشعل وسامحه وصارت عداوتهم حديث الكل بعد ما كان صداقتهم مضرب الأمثال. وفي وقت الحالي في بيت أبو زيد تحديدا بالمقلط كان مطلق وهايف وحسين نايمين بأمان الله. لكن مثل العادة فزوا لما ضرب الباب أبو زيد بعصاته هو يصرخ قامت قيامتك انت وياه لين متى بتخمد قم ورانا أشغال. وقاموا وحسين وهايف يتهاوشون على الحمام لكن اختصر هالموضوع مطلق اللي كفخ حسين ودخل هو. وأخيرا انتهوا وطلعوا للحوش ولكن هايف غير طريقه للمطبخ. دخل هو يبوس راس أمه وكتفها. يا صباحك خير يا يمين الخير. ضحكت أم زيد صباحك نور يا ولادي. هايف طل بالفرن ايه يا بهذا الفطور السنح ذبحتنا شريف بفطورها المحترق. لطيفة وهي تغسل البيالات
إيه أنت أقرب فرصة تشحت جميلتي فيك، لكن هين الساعة 12 تجمعنا. هايف بضحك، والله كنت كويسة وأنا أخوت، لكن مدري وش بلا تسمعني يوم دريتي إنك تتعلسين، قمت تخبصين أي شي وتعطيني ريوف، هو تقطع الخبز بضحك. وش تبي فيكم يا أخي، خلاص 25 سنة تخدمكم انتهت الخدمة. دخلت سلمى وهي تنزل الصحن بغضب، يما علمت من الحين، ولدت سجين ذا بنحرة هو ومرته ذا الخايسة، والله لو ما تحترم نفسها لن ترضي ضلوعها. هايف أقول روحي وأنا أخوت كفخيها وانثري ضلوعها ولا تسمني اللي تبين. زيد هايف وش ذا الحكي المفروض تهاوشها وانت تقول روحي. هايف وأنا صادق يا يما، والله لولا السحة لأدخل أنا ألعن أبو خامسها، ما تستحي ولا تنتخي. زيد يا يما يا حبيبي عيب عليكم، احشموها عشان أخوكم. أخذ هايف بيالة الشاي وهو طالع، قولي عشان أي شي لكن لا تقولين عشان ما حيسنوه، لأن 50% من كرهنا لها هو. شريفة اي والله تجمعوا على السفرة ويفطرون بهدوء، ولف أبو زيد على محسن. أفطر وأخذ هايف وروحوا للمحل، أبي مطلق اليوم معي بالعزبة. هايف اللي كان وده يصيح يبقى اليوم عفني من ألم. محسن قاطعة، ليه وش عندك يعفيك غير الربادة ها، ولا تتشر مع ذا العيال الفاضيين. أبو زيد أقول خلاص وقم مع أخوك بس. نزل هايف لقمته بغضب وطلع ووقف مطلق وطلع وراه ويشوفه جالس بضيق وعيونه على بيت أبو النجد اللي فاضي. مطلق دفه وجلس بجنبه، علامك وراك ما تبي تروح المحل. هايف بضيق، يا مطلق أنا مليت ما أبي أجلس بذا المحل، وسمع أوامر محسن وشروطه، أنا أحلامي أكبر من كذا، راح عمري ما حققت منها شيء. مطلق تعرف أن أبوي مستحيل يخليك تروح لمكان، ليه تعاند؟ هايف أبي أعيش الحياة اللي بيها. مطلق اسمع قم الحين لا تعاند أبوي وروح، وإذا جاء عمي خلي يقنع أبوي تروح وتدرس اللي تبي. هايف ما اقتنع من زمان، تبي يقتنع وعمري 28. مطلق ما فاتك إلا الشر، ومو بلازم تدرس، دور وظيفة كويسة. هايف سكت وهي يفكر، لكن وقف لما سمع محسن ينادي، وطبعا تفرقوا كل واحد لشغله. في بيت ثاني في بيت أبو نجد، نزلت نجد وهي جاهزة للمدرسة، رفعت راسها وهي تشوف أبوها وأمها يفطرون. أبو نجد هلا بنتي تعالي افطري. نجد تسلم يبا ما أبي. نجد أجل روحي وإذا رجعتي ترى بنطلع الديرة. نجد زين. طلعت نجد وهي كل ما يطلعون الديرة يضيق صدرها، صح ما تذكر هايف كثير ولا يأثر فيها، بس تحب إنها كانت تدري في أحد يهتم فيها. دخلت المدرسة وهي ما تطيقها، كانت بتعدي بس وقفتها المرشدة. خير وين رايحة؟ حد قال لك مدرسة أبوك كم ساعة يا هانم؟ نجد تأففت، الله أكبر ترى كلها نص ساعة، ما بيموتون الأجيال إذا تأخرت. المرشدة قصري صوتك يا قليلة الأدب، فعلا استحوا ماتوا، أمشي قدامي للمدير. نجد بسم الله عليك لين طلعت عرق ما قلنا شيء. المرشدة أقول ادخلي وصدقيني اللي أستدعي أبوك أوريه بنته كيف. نجد اللي أخذت الاستدعاء بغضب، يا شيخة منزل مدرستك. طلعت ودخلت الفصل بغضب وجلست بجنب نوران صاحبتها. نوران وش فيك تأخرتي؟ نجد كله من الشين الحلاية اللي تحت، مستحيل تشوفني ما تنكد عليه. نوران وانت لسانك طويل بعد. نجد رجعت شارها ورا بضيق وعصبية. في بيت أبو زيد وعند مطلق اللي كان واقف عند المطبخ ويكلم ريوف تجيب له الأغراض، وسلمى واقفة جنبه هي تهمز ذراعه. جات زيد، مطلق أمي إذا خلصت من أبوك تعال بنروح السوق نخلص أغراض أختك العرس قرب. مطلق ابشر يا حلوة اللبن، وتبشر شريفة. ابتسمت شريفة له وهي ممتنة لأخوانها اللي يعطونها عيونهم بدون قصور. سلمى أي تبشر شريفة، لكن لا تنسى خوات شريفة مر منا ولا منا، شوف شي يليق بنا وجيبه عشان بكرة العرس بنماري بك، بيقولون شوفوا خوات مطلق وش جايب لهن مطلق. ضحك مطلق هو يسحب ذراعه، الله من المصلحة اللي براسك، أجل خوات مطلق عندك 4 غير مطلق، ومع أبوي ما حد بيهرج إلا في مطلق. ريوف بضحك، هم ما يهرجون حنا نلمح. مطلق خير إن شاء الله. زيد عساني أشوفك معرس وماري بك. مطلق إيه دام وصلنا هنا وين الغراض بروح. لف مطلق بيطلع بس بسرعة له، هو يسحب شماغة بينه وبين أصايل اللي طالع لا حم ولا دستور. ورجعت هي تتأفف،
سلمى انتي هي ارجعي لغرفة، ما تشوفين البيت فيه رجال وشولة ترزين وجع. أصايل وجعني وجعت انتي، والله الرجال المفروض يقولونه فيه مطلق. بس يا سلمى خليها تولي، اعطوني الأغراض بس. سلمى لا ماني بخليتها، الله أكبر البيت بيت أبونا والغرب ندونه. مطلق مسكها، قلت ليتس خلاص. أخذ مطلق الأغراض وطلع هو وحسين. أما صايل طلعت وهي تمسح شعرها. بعدين قولوا له إن هنا حريم يروح للمقلد. سلمى وش رايك تطردينه من بيت أبوه يا هانم؟ أصايل انت يا الملسونة، ما لك دخل، أكلم الناس اللي تفهم. ريوف وهي صادقة، دامس تدرين إن في البيت رجال، البسي جلالك ثم اطلعي. أم زيد بس يا بنات يلا كل واحدة على شغلها. أصايل اللي شمقت وهي تنزل لها فطور، والبنات تفرقوا على أشغالهم. في السوق عند هايف كان جالس عند باب المحل، وقدامه بيالة شاهي وهو يهوي نفسه بضيق. جاء أبو صيته، يا ولد أبوك وينه؟ هايف عند العزبة ما بعد جاء. أبو صيته وليه يروح للعزبة وانتم فيه؟ هايف بضيق يبي يروح نمسكه غصب. أبو صيته وعلامك تنافخ ها؟ هبي هذا الجيل دايم نفسه في راس خشمه. هايف أبو صيت الله يرضى عليك توكل، وش قلت لك أنا عشان تقول كذا؟ قلت أبوه مفي، هيا روح الله يستر عليك. أبو صيته ما نبيلك جلسة، اجلس بالحالك لين تموت. هز هايف راسه بكره لأبو صيته. جاء محسن وهو معه زبون، وقبل ينادي هايف قم يا ولد جيب البشوت الجديدة. وقف هايف وهو يطلع لهم وهو ماش ما يبي ذا الشغلة. كان محسن يتعامل مع الزبون وهايف يتصدت ماله خلق. بعد ما طلع الزبون كان هايف واقف على الباب وينتظر متى بس أبو نجد بيجي لمحله. كان أبو نجد يشتغل بالذهب، وأبو زيد بالبشوت والسيوف والخناجر. لكن استفاق هايف على ضربة بكتفه. شاف محسن اللي معصب، انت خير جايك ترس طولك وتراقب السوق الزباين يدخلون ويطلعون وانت متجمد. هايف محسن أول شي لا تصارخ، وثاني شي وين الزباين اللي تقولهم؟ توه واحد بس. محسن أقول اكسر صوتك، وإذا جابوا بيعلمك شغلك. طنش هايف وطلع يمشي بالسوق وهو يناظر سوق الديرة البسيط اللي جمع ديرتهم وبعض الديار اللي بجنبهم، والكل يجيله من البدو والقبائل اللي باقي عايشين بديارهم. في الديرة عند مطلق اللي بعد ما انتهى من شغل أبوه رجع وأخذ أمه وشريفة ونزلوا للسوق وهم يمشون. شاف هايف اللي واقف مع واحد من الشباب. مطلق هايف وش تسوي هنا؟ وينك عن المحل؟ هايف طلعت أبي أتنفس محسنوه ما عاد أتحمله. مطلق ضحك، يا أخي اصبر شوي لا تسوي أي شي عكسي وأبوي بعصب عليك، ترى يا الله نهاديه ما حسنوه. هايف ليه وش مسوي؟ مطلق أبد نفس المشكلة زقاير وخرابيط. هايف هذا ما يتوب. مطلق الله يصلحه يا أخي، المهم ارجع أنت للمحل وخلي وجهك قدام، لا تلتفت يمين ما جولي الحين. هايف ضحك واتجه للمحل، جلس مثل عادته ومناقر مع حسن. وما صدق جت حزة الغداء وبيرجع البيت. محسن قفل المحل يلا واسرع البيت لا تلتهي. هايف طيب. راح محسن يبي يشتري لصايل طلباتها، أما هايف اللي بعد ما رفع راسه من القفل رفز قلبه رفس نثر ضلوعه، تشبيه باللي لفز قلبه. جمد المفتاح اللي كان بيده ويسمع موظفين محل أبو نجد يرحبون فيه. لف وهو يشوف السوق مليان حريم، وأكيد أبو نجد جابهم معه. وطاحت عينه على نجد اللي واقفة بجنب أمها وقفتها اللي حافظها هايف. في طرف ثاني من السوق عند محل أبو نجد اللي عادي ما كان وضعها مرة رايق، مرة من الديرة ويتناظر هالديرة اللي ما تقدر تحدد مشاعرها لها. لكن لفت انتباهها نظرات لها، ولفت فيه من زمان ما شافت هايف ولا عرفته. شافت رجال واقف بعيد ويناظرها، لفت بضيق وجاب عينه وش يبي يناظر. أبو نجد تعالي يبا. نجد طيب. هايف اللي ما صحى إلا على صوتها اللي وصل لقلبه وضربه. تحرك هو تايه حتى طريق بيته مضيعه. وقف هو يناظر أبوها اللي يعدل ويبدل لها بالسوار، وأخيرا أخذت سوارة ويتسكرها على يدها وعدت خاتمها. بعد أخذت أمها وطلعوا متجهين لبيتهم، وهايف
وراه من صمع قلبه. تحرك لبيتهم وهو يمشي، دخل البيت وهو يسمع إزعاج، وقف في الحوش وهو للحين تايه من نظرتها الغريبة له. مطلق هايف علامك واقف هنا، وقبل يسكت مطلق شاف سيارة أبو نجد وضحك. أجل شفتها. هايف اللي لف يناظر قال أنا أشهد أن القلب للعاشق دليل، بين الزحام بعين قلبي شفتها. ضحك مطلق يا عذابك يا هايف، أجل جايين لمحل أبوها. هايف إيه جد، ولكن جد فيه في كفها خاتم، وفي يدها إسوار، وفي عيونها بدر به الناس تغرق. مطلق اللي دايم يشكر ربه إنه ما وصل لحاله. هايف اللي مجرد ما يشوف نجد تنهل عنده دواوين. الشعر كله ضحك ويخبط على كتفه. والله يا هايف إني خايف عليك من ذا الحب العمى، يا خوفي يدري أبوي ويصير شي مو بالحسبان. هايف اللي ما كان يقدر يبوح بشعره وحبه إلا لمطلق. ما هو بيدي يا مطلق، ما هو بيدي مطلق، ما عليه، بس انت حاول تمالكه لا يكبر أكثر، وانت تعرف وضع أبوي وأبوها، ما بيك تتعب وتضيع بالطوشة. هايف بيعيني الله وبينهي مشكلة أبوي وأبوها. المهم أبوي جاء، مطلق باقي ما جاء. قبل تنتهي جملته اعتلى الصراخ بالبيت وركضوا، ومطلق ينادي يما يما وش صاير في بيت أبو زيد في المطبخ. اللي حصل كالآتي: بما أن اليوم كان دور أصايل بطبخ الغدا، وكان الغدا جريش، ولكن سلمى ما كانت تاكل الجريش ولا أي أكلة من تحت يدين أصايل، واللي سوته أنها صلحت لها الرز وغطتها على طرف، ومن لعانة أصايل مرت وكبته وهي تقول يوه طاح ما شفته. بعدين حط قدرة ستين وش ذا الشغل الماسخ. سلمى اللي كانت أصلا جيعانة وميتة جوع انهبلت. عسات بالعمى يا البقرة، ما تشوفين التريلا. أصايل اللي كانت دبة شوي شهقت انت هي احشمي نفسك لا توطب بطنك. ما كان من سلمى المقهورة اللي رفعت القدر اللي كان صغير وخفيف وشافته كله من كب، إلا أنها ترميه على راس أصايل اللي صاحت بكل صوتها، وانقضت على سلمى، وانقلب المطبخ ساحة معركة، ويحاولون يفككون ما فيه فايدة، لين ضرب مطلق الباب هو صاد. وجع إن شاء الله وش هالصراخ. أم زيد اللي ركضت وهي تفككهم. عيب يا بنات وش ذا على فكة الهوشة. دخل محسن وأبو زيد على هواش أصايل اللي منطلقة تسب وتهاوش. أبو زيد وجع وجع وش ذا الصراخ، جعلت سلوجع. أصايل ترضى يا عمي بنتك ذا اللي ما تستحي تطقني. محسن وشو من اللي طقت. أصايل وهي تلبس جلالها. سلمى قبل يتقدم محسن وأبو زيد لسلمى بسرعة البرق سحبوها هايف ومطلق ورا ظهورهم. مطلق يبا يهداك الله اسمع واصبر، ما يصير تندفع كذا. هايف أكيد سلمى ما سوت كذا إلا لها سبب. سلمى إيه يبا اسمعني أول. أبو زيد لا والله طالت وشمخت، ما عاد إلا هي العرب يقولون بيتي ما في إلا صوت حريم يتهاوشن. محسن أنت ما تستحين على وجهك يوم تستقينا بالقدر. أبو زيد اسكت أنت من فلاحة مرتك أم لسان قص. مطلق يا أبوي اسمع وش العلم. سلمى يا يبا هي كبت النعمة على الأرض كلها. شريفة يبا أنا أشرح لك اللي صار كلها. شريفة أنت تدري سلمى أصلا ما تاكل الجريش، وغدانا اليوم جريش. سوت لها سلمى رز وقالت للكل وعلمتنا أن رزها على الفرن لا يجي أحد، لكن أصايل كبتها وتقول إنها بالغلط، وهي لو تمر مليون مرة ما تقدر تكبه إلا إنها متعمدة، وأنت تدري بلسان أصايل. محسن ما شاء الله عليك قلبت الموضوع كله بصالحة أنت وياه. هايف خير إن شاء الله لا يكون بتصف مع مرتك ضد أختك. محسن على الشحم أنت الثاني. أبو زيد أكسر حسك أنت وياه جعل مالك حس. هايف اللي صف فورا مع سلمى. يا يبا أنت شوف الغلط، وفوق هذا سلمى مسكينة من أمس مريضة ولا أكلت شيء، في الأخير تنكب غدا هذه. سلمى انصدمت كيف مرضت، ما دريت عن نفسي، بس ابتسمت داخليا لهايف اللي بينقذها. الكل ناظر وهايف على الكذبة، وقال أبو زيد متى مرضت وش بلاها. أم زيد اللي كانت تدري لو أن أبوه مكشف إنه هايف يكذب بيكفغه ويكفغ سلمى معه، هو من غير شيء مكفغ حسين اللي زعلان بالمجلس. واضطرت إنها تكذب بعد، وقالت إيه أمس باطنيتها تعبانة شوي وجبت لها من العطار أعشاب والحمد لله. الصدمة هنا على العيال أكبر اللي بنفس النظرة اللي ناظروها هايف.
نظروها أمهم هم ماسكين ضحكتهم غصب. محسن: الله يا المريضة اللي تضرب الناس بالقدور. أبو زيد: أنت احشم نفسك وعلم مرتك ذي تربى. ولا والله يا محسن تشوف شي ما شفته، ترى سكت لها بالزود. طلعت أصايا المعصبة وهي تهبد البيبان. وأبو زيد: لموا غداكم بسرعة. راح أبو زيد وراح محسن ورا صايل والباقيين واقفين. فجأة كلهم جمعوا على أمهم ويضحكون، واللي يبوس يده واللي يبوس راسها. مطلق بضحك: الله يا يمه وش ذا التدخل السريع. أم زيد: الله يسامحني بس وش أسوي. مدد يده وهي تطق سلمى بشويش: وانتي وشورة تضربينها بالقدر، كم مرة قلت لك ما بي مشاكل. هاي فضحك ويدك سلمى: الله عليك سلمة يديت بالله كفختيها بالقدر. سلمى: اي والله قهرتني، انا جيعانة بقوة وهي سلقة. ريوف: وبعدين متى مرضتي ما دريت عنك. مطلق: يا ريوف تكفون احد يفهمها. ضحك هايف: بنت وش ذا الفهاوة، عطوها دروس تكفون. أم زيد: بس خلاص انتم روحوا عند ابوكم، وانتي تعالي انتي وياها بنزل غدا. شريفة: ليه يما تنزلينه، خلي ام لسان تنزل اليوم دورها. أم زيد: أص لا يسمعت أبوت، ما شاء الله هذا غدا أخوانت وأبوت، إن بغت تنزل ولا أنزل أنا ماني بعجزانة. سلمى: يما أنت ليش ما تصيري مثل الحريم قوية. هايف: تعالي اجلسي والغدا بيجي. طلعوا وجلسوا بالصالة وابتدوا البنات يحضرون، وعلى جلستهم دخل زيد: السلام عليكم. فزوا له كلهم يسلمون عليه بحرارة. وهذا الفرق بين زيد وبين محسن اللي ما حد يبيله جلسة. السلام الحار من زيد لأبوه والإخوانه، هم يبادلونه نفس السلام هو وولده. ودخلت ميثة وهي تنزل الأكياس بيدها وتوجهت لأبو زيد اللي رحب بها وسلمت عليه. من بعدها أم زيد، وبعدها وقفت بطرف وهي تقول: كيفكم يا عيال، إن شاء الله بخير. ردوا عليها بنفس الطيبة، هم يحبونها مثل أختهم. وشوي وجوه البنات وهم يرحبون بزيد وميثة وعبود. هايف: أشوى أنكم جيتوا ذا الأسبوع تغيرون جونا. زيد: إي والله أشوى، ما صدقت خفت دوامي وطلبت إذن وطلعت. أبو زيد هو جالس وعبود في حضنه: الله يحييكم. زيد: الله يبكيك ويخليك. أبو زيد: قرب الغدا يلا. زيد: سلمى الله يعافيك جيب اللي مع ميثة اللي جت وهي تعطي سلمى الصينية خلاص وصلت. جات شريفة معها على الصينية الثانية، وصلت صواني أم عبود اللي ما بعدها ولا قبلها. هايف: إي والله تسلمي يديك يا أم عبود. ميثة: العافية عليكم. زيد: وين حسين نادوا. ودوا له غدا بالمجلس، لا يجيني ولا أشوفه. زيد: أفا ليه وش صاير. مطلق دق زيد بهدوء وهو يؤشر له يسكت، وقال أبو زيد: اللي بيعصاني لا يجلس معي. اجتمعوا على السفرة والكل متجنب أكل أصايل والكل على أكل ميثة.